أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في ثغر وأرسل عليهم طيرا امامين ترميهم بحجارة من سجين فجعلهم كعشف مأمول بسم الله الرحمن الرحيم لإله قريش في إيل فيهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت وآمنهم من خوف بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكلم الدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم قل ولا انتم عابدون ما اعبده ولا انا عابد ما أمدتم ولا